الخدمه ما بغينا والو، رحنا الكرا كيتسالنا. انا بعد عندي طريطه 34000 في الشهر، راني خويا عندي وليدات، عندي مسؤوليه، الموضوع يتسالني، عندي طوبيس، عندي طاكسي، ما عندي باش نكون، ما كاينش اللي كيدق بابي، ما كاينش اللي كيعطينا، ما كاينش اللي كيمد لينا. الناس راه كيموتوا، الناس راه كيموتوا طرف بطرف، راه ما عندناش ما ناكلوا، وما عندناش ما نشربوا، وما عندناش باش نخلصوا الماء، ما عندناش باش نخلصوا الكرا، ما عندناش باش نخلصوا الطريطه، راه ما عندناش اخويا. البنكه واقفه علينا، راه مالين الديور واقفين علينا، راه ما عندناش، راه الغالب الله، راه الغالب الله. بغينا من المسؤولين يحلوا لينا الحمام، يحلوا لينا الحمام، ما بغينا حتى حاجه حنا. حنا بغينا حنا وليداتنا، حنا وليداتنا مقهورين، احنا مقهورين بزاف عباد الله. السبب ديال هذه الوقفه هي الحمامات، بغينا يحلوا لنا الحمامات، هذا هو الطلب اللي كنطالبوا، الحمامات يحلوا لنا في وجهنا، حيت من شهر ثلاثة وحنا كنعانيو، ما خلينا باب ما دقيناه، ما سمعنا حتى واحد، الناس ضروا تقصحوا، ما خلينا ما درنا، ما كاين ما ناكلوا لولادنا. حنا كنطلبوا من المسؤولين الله يجازيهم بخير يديروا لنا شي حل. درنا الشكايه للسيد الوالي نهار 19/10، ما توصلنا حتى شي جواب. درنا الشكايه ديالنا للسيد العامل نهار 21/10، ما توصلنا حتى شي جواب. نهار جينا عندهم قالوا لنا راه ما كاين والو، كنطلبوا منهم يديروا معنا حل. هادشي راه تقصحوا الناس، راه تقصحوا راه بزاف. حنا جينا هنايا باش نخدموا، نطالبوا الخدمه، ما بغينا والو، ما يحصل العوان كل شيء، حتى واحد ما خدام عندنا، خدامين بعرق كسيفاتنا حنايا، اللي صورنا اليوم تناكلوا غدا، حنا ما بغينا والو، بغينا نخدموا، ولا إله إلا الله محمد رسول الله، ما بغينا حتى حاجة، تمني الحمام تما راه مضرورين، ماشي غير حنا كل شيء مضرور، عامة مضرورين، حتى واحد ما لقاه كل الله سبحانه وتعالى، كرات تالنا، ولادنا مازال ما قراوش كاع أصلا، الظلمة الله يحسن العوان، حتى وحدة ما جابها للربح، كل شيء بحال بحال. كل شيء سوا سياسة، وحدة فينا ما تتخلص، كل شيء تنخدموا على كتابنا، أنا ولا الدريات اللي معايا، حنا ستة طيابات وجوج كلاسات، هادو تما كلهم طيابات، كل كينا ما حسن كاع ما نديرو وقفة هاد الوقفة، حتى الله ما نديرو، ولكن الغالب الله راه من شهر ثلاثة وحنا جالسين، الغالب الله، راه بين راه يتقادى، راه حنا حنو فينا عباد الله، الحمام كله ثلاثة العيالات اللي حنو فينا.